ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فطاعته هو الجيد الأعظم والسرور الأتم. إخوة الإسلام، الدين في الإسلام يحمل مقاصد سامية، ففيه يفرح المسلمون بتمام طاعة ربهم ويبتعدون بذكرهم تحت صيامه. قال صلى الله عليه وسلم: للصائم فرحتان، فرحة عند ربه وفرحة بلقاء ربه. جعلنا الله وإياكم من أهل الفرح والفرح بكل الأحوال. الذين يؤمنون برسلنا ومن أحسن الإسلام الذين يحفظ الصلاة إلى المسلمين والمودة والتعاطف بين المؤمنين يقولون ربنا والمؤمنون والمؤمنات الذين